سالك بس كفو. Hi بلاك. سلام، كيفك؟ سلام، كيفك؟ شو أخبارك؟ والله الحمد لله. يعني طلعنا المرة اللي فاتت وما حكينا، ما عرفتيني نفسك، ما هلا بعرفك نفسي. اسمي أنوشكا، عمري أنوشكا في 20. الأوراق ولا فقط في التيك توك أنوشكا؟ لا، اسمي في الوراق نظامي. Okay. وبرجي الحمل. أنا ساكنة ما بسوريا بيهمني من سوريا. أنا ما بيهمني، يهمني إيه. فقط أنت متزوجة طالق، حكينا عليك لا هذا. لا لا، مش متزوجة ولا مطلقة ولا مخطوبة ولا مرتبطة. يعني أنت zéro touche. Single single. Okay، جديدة يعني كما نقول احنا، جديدة. ايه. Okay، وكم عمرك؟ عمري 20. دانيال welcome. 20. ايه. اف welcome. من أي بلد؟ مصدوم. من سوريا. أنا بعشق الشاورما تبعكم. الشاورما، الشاورما. تحب الشاورما السورية؟ موت فيها الشاورما. في الجزائر عندنا سوريين عندهم مطاعم هون في الجزائر. مزبوط. الشاورما. نحن مشهورين بالشاورما. أنتم مشهورين بالشاورما والبنات الحلوات. صحيح، دخل قلبك، عيونك الحلوين. اتش welcome. Okay، أنت ليش ما تيجي للجزائر يعني تطبخين الشاورما ولا تفتحين مطعم شاورما؟ ان شاء الله رح فكر بهالمشروع. فكري فكري، مشروع والله كثير مليح وكل الجزائر يجوا عندي. خلص رح فكر. نقولوا ناكلوا غير شاورما. وكم طولك؟ طولي 166. يعني الطول العادي للمرأة. وأنت سمينة ولا رقيقة ولا؟ لا مش رقيقة، يعني صحتي منيحة بس مش سمينة كتير يعني. صحتك مليحة؟ أنا ما قلت لك أنت مريضة. لا صحتي، نحن عنا بسوريا بنقول صحته منيحة، يعني هيك كربوج مش كربوج. Okay. ايوه بالمعنى هذا. كما نقول احنا مليحة مليحة. منيحة ايوه. فهمتك فهمتك. Welcome تقسيم. وشو style اللي تحبها أنوشكا في الأولاد؟ شو style ي بالشو؟ اللي تحبها في الأولاد. شو مواصفات الشخص اللي بحبه يعني؟ وفي ال physique. ولا انه كيف؟ شو؟ كشكله يعني؟ شكله بس، وجنسيته وشكله، فهمتي؟ هلا الجنسية ما بعرف، ما بفكر فيها، المهم انه انا اتقبله وحبه يعني. ايه وبحب السمار، بحب السمر. انا ابيض. ايه. انا جيت ابيض. ارحب يا سلطان ارحب. ايه واكيد يكون اطول مني يعني فوق 180 حتما. تعرفي بس انتم في سوريا عندكم سوريين كلهم بيض، لا؟ هلا في هيك وفي هيك يعني نص بنص. Okay. بس انا نفسي يعني. ايه. حبايبي تكبيس تكبيس تكبيس. جيكو welcome. انت عندك الرنجيلة؟ ما فهمت. تكيفي الرنجيلة ولا الشيشة؟ رنجيلة؟ أرجيلة. أرجيلة. ايه. أرجيلة. أرجيلة أيوة. ايه. تحبي الأرجيلة؟ بحبها كثير ايه. هي أيضا تحبك. انت بتأرجل ولا بتدخن؟ أنا ما بعمل شيء، أنا فقط المحنة ندير. هيلث كفو أوس welcome. أنا فقط بحب وحدة تكون فتاة حلوة تكون معي وصافي. أنا بحب الجمال. حتى عقلها إذا كان مو مليح عقلها مع الوقت نرد عقلها مليح. صح والله، مهم الجمال، معك حق. لايت welcome. كي لا أخدعها مع واحدة أخرى ولا أشوفها ناقصة مع واحدة أخرى، فهمتي؟ طبعا طبعا، حقك يعني والله. آخذ واحدة تعمر لي عيني. ملك welcome. كامل ارحب. أنت وين عايشة في سوريا؟ عايشة باللاذقية. وين؟ اللاذقية، محافظة اسمها. وين جاية؟ على البحر، بتعرف بحر سوريا؟ عايشة في بلد سوريا. ايه ضمن سوريا. ايه. انت رانيا. مكانك في الامارات ولا قطر ولا في ايطاليا، تيجي عليك هاد البلدان تيجي عليك. والله ما كتير بفكر بالسفر، بس لقدام ان شاء الله حفكر. ولا مرة سافرت برا سافري. سوريا. سافري، تحركي ترزقون، تعرفيها؟ تحركوا ترزقون، لازم صح. تتحرك. ان راح يجي شاء الله. ملياردير ان شاء الله يصوفيك انت. اذا باي يلا باي. حبيبي، يا رب، باي باي. ماما شوفها لنا هذه ما تصنتلكش، هذيك هذيك ما عندك جمله كاع ما تصنتلكش.